برنامج الصواريخ البالستية الباكستاني يتجاوز كل الخطوط الحمراء حسب واشنطن، والتي تؤكد أن باكستان في طريقها لتكون قادرة على قصف أمريكا بصواريخ بالستية نووية، ولهذا أقرت مؤخرا عقوبات على باكستان والدول التي تساعدها في هذا المشروع الاستراتيجي والضخم. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو بلس. كثر الحديث مؤخرا عن الأسلحة البالستية التي تمتلكها الدولة الباكستانية بعد إعادة اشتعال الأزمة بين الهند وباكستان بسبب إقليم كشمير المتنازع عليه، ولكن الثابت لدينا الآن أن الهند تخشى الدخول في حرب مباشرة مع باكستان بسبب الصواريخ البالستية الباكستانية القادرة على حمل رؤوس نووية، حيث تتميز الصواريخ الباكستانية البالستية بمسار جوي يجعلها كابوسا لكل الدول، حيث يتم إطلاق هذه الصواريخ عادة من جهاز على سطح أرضي وتطير عبر الفضاء الخارجي، وأخيرا تعود لتدخل الغلاف الجوي للأرض وتهبط بسرعة مهولة حتى تصل إلى هدفها. لهذا من شبه المستحيل صدها، لأنها قادرة على تخطي الفضاء الخارجي والعودة لقصف هدفها، وتم تسميتها بالصواريخ البالستية أو الصواريخ القوسي نظرا للمسار الذي يشبه القوس. وباكستان مؤخرا تمكنت من إنتاج صواريخ بالستية من طرازات مختلفة مثل غوري وشاهين 1 وشاهين 2 وشاهين 3 وفتح 1 وفتح 2 وأبابيل الذي يعمل بتقنية ميرفي، ما دق ناقوس الخطر في الهند وكل أعداء باكستان المحتملين. وبناء عليه، ما هي أهم مميزات الصواريخ البالستية الباكستانية، وكيف تعمل أمريكا على حجب التكنولوجيات للصواريخ البالستية عن باكستان، ولماذا يعتبر البرنامج الصاروخي الباكستاني البالستي أخطر برنامج دفاعي لدولة ذات غالبية مسلمة؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو بلس. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الضغط على زر الإعجاب حتى أعرف عددكم. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث نددت باكستان قبل 5 أشهر بالعقوبات الأمريكية الجديدة حينها على برنامجها الصاروخي البالستي، ووصفتها بأنها تمييزية، محذرة من أنها تهدد السلام والأمن في المنطقة، كما شككت في المزاعم الأمريكية التي استهدفت شركات بزعم تورطها في انتشار الأسلحة، مشيرة إلى أن العقوبات السابقة استندت فقط على الشكوك والظنون دون أي دليل يثبت هذه الادعاءات. واتهمت باكستان الولايات المتحدة بازدواجية المعايير بسبب إعفائها دولا أخرى من متطلبات الترخيص لتطوير تقنيات عسكرية متقدمة. وتشمل العقوبات الأمريكية تجميد أي أصول في الولايات المتحدة تخص الشركات المستهدفة ومنع الأمريكيين من التعامل معها. وقالت وزارة الخارجية الأمريكية أن إحدى الكيانات المستهدفة بالعقوبات هي المجمع الوطني للتنمية الباكستاني ومقره إسلام آباد، التي تعمل على شراء معدات لتطوير برنامج باكستان للصواريخ البالستية بعيدة المدى، بما في ذلك سلسلة صواريخ شاهين. وجاءت هذه العقوبات الأمريكية الأخيرة بعد أشهر من فرض عقوبات مماثلة على كيانات أجنبية أخرى، بما في ذلك معهد أبحاث الصيني، حيث اتهمت وزارة الخارجية الأمريكية هذه الكيانات بالعمل لصالح المجمع الوطني للتنمية الباكستاني الذي يزعم أنه يطور وينتج صواريخ باكستان البالستية بعيدة المدى. وحدث هذا بعد أن اختبرت باكستان صاروخا بالستيا محصنا من طراز شاهين 2 يصل مداه إلى 2000 كيلومتر. ولعلمكم، أصبحت باكستان قوة نووية معلنة في عام 1998 عندما أجرت 6 تجارب نووية تحت الأرض
رداً على 5 تجارب مماثلة أجرتها جارتها الهند الخصم التقليدي لها. وكثيراً ما تجري الدولتان تجارب لصواريخ قصيرة ومتوسطة المدى في إطار الردع الاستراتيجي بين البلدين. وفي بداية سنة 2025 قال مسؤول بارز في البيت الأبيض إن باكستان تطور قدرات صاروخية باليستية بعيدة المدى قد تمكنها في نهاية المطاف، وركزوا معي، من استهداف مناطق خارج جنوب آسيا بما في ذلك داخل الولايات المتحدة. وقال جون فاينر نائب مستشار الأمن القومي إن سلوك إسلام آباد يثير أسئلة حقيقية حول أهداف برنامجها للصواريخ البالستية. وأضاف فاينر خلال حديثه في مركز كرينغ للسلام الدولي بصراحة من الصعب على أمريكا أن ترى أفعال باكستان إلا كتهديد ناشئ لمصالح أمريكا. وأشار إلى أن باكستان طورت تكنولوجيا صواريخ متقدمة بشكل متزايد من أنظمة الصواريخ البالستية بعيدة المدى إلى المعدات التي تمكنها من اختبار محركات صواريخ أكبر بكثير. وحذر فاينر قائلا إذا استمرت هذه الاتجاهات فستتمكن باكستان من استهداف أهداف بعيدة تتجاوز جنوب آسيا بما في ذلك داخل الولايات المتحدة. وفي هذا السياق أجرت باكستان بنجاح تجربة لصاروخ غوري متوسط المدى المتنقل على الطرق ويعمل بالوقود السائل ويبلغ مداه 1500 كيلومتر. ويعد هذا ثاني اختبار صاروخي باليستي تجريه باكستان خلال الأيام 10 الماضية. وأضافت تجربة لصاروخ آخر في أثناء الأزمة مع الهند. ولكن يعتبر الصاروخ جزءاً من برنامج الصواريخ الاستراتيجية الباكستاني والذي يلعب دوراً حاسماً في ضمان القدرات الدفاعية للبلاد. ويتيح نطاقه المثير للإعجاب البالغ 1500 كيلومتر إمكانية الوصول إلى أهداف بعيدة، مما يعزز قدرات الردع الباكستانية في المنطقة. وجاء في بيان الجيش الباكستاني أن الغرض من الإطلاق يهدف إلى اختبار الاستعداد التشغيلي والفني لقيادة القوات الاستراتيجية للجيش. وكما سبق وقلنا فالولايات المتحدة تسعى إلى عرقلة برنامج تطوير الصواريخ البالستية الباكستاني من خلال فرض عقوبات على معهد الأبحاث الصيني الذي يتعاون مع الوكالة الباكستانية في تطوير عدة أنواع من الصواريخ البالستية بعيدة المدى لهذا البلد الواقع في جنوب آسيا. ومن بين الصواريخ البالستية بعيدة المدى التي طورها وصنعها المجمع الوطني للتطوير في باكستان هو صاروخ شاهين 3 وصاروخ أبابيل. ويعتبر الصاروخ البالستي بعيد المدى شاهين 3 من أكثر الصواريخ تطوراً في ترسانة الجيش الباكستاني، حيث يعمل الصاروخ باستخدام وقود صلب وقادر على إصابة أهداف برؤوس تقليدية ونووية حتى مدى 2700 كيلومتر، وهو الصاروخ الأطول مدى في ترسانة باكستان حسب ما أعلن عنه وزير الدفاع الباكستاني، حيث يعمل الصاروخ باستخدام وقود صلب وقادر على إصابة أهداف برؤوس تقليدية وحتى نووية على بعد 2700 كيلومتر، وهو الصاروخ الأطول مدى في الترسانة الباكستانية حسب ما أعلن عنه. أما الصواريخ البالستية السرية المفترضة لباكستان فلا تزال قدراتها غير معروفة بسبب التعتيم الإعلامي عليها. وبدأ الجيش الباكستاني تطوير صواريخ شاهين البالستية في أوائل عام 2000، ودخلت الخدمة العسكرية الاستراتيجية في عام 2014 بعد إجراء كل التجارب اللازمة. ويبلغ الوزن الإجمالي لصاروخ شاهين حوالي 24,000 كيلوغرام، ويمكن تزويده بمتفجرات تقليدية تزن 1200 كيلوغرام أو عدة رؤوس نووية. ولعلمكم صاروخ شاهين هو صاروخ ثنائي المرحلة يعمل بالوقود الصلب، ويستخدم نظام توجيه بالقصور الذاتي وبالتوجيه الطرفي مع دقة تقديرية تبلغ 350 متراً. وفي عام 2017 قدرت الولايات المتحدة أن الجيش الباكستاني يمتلك ما يصل إلى 50 صاروخاً
من طراز شاهين 2 وشاهين 3، ومن المرجح أن هذا العدد قد تضاعف تقريبا في هذه الفترة. أما الصاروخ البالستي أبابيل فيعتقد أنه قادر على حمل مركبة متعدد الرؤوس قابلة للتوجيه المستقل ميرفي، كما لا يزال الصاروخ أبابيل في مرحلة التطوير، وقد أجرى الجيش الباكستاني اختبارا له في أكتوبر من العام الماضي، وكانت الدولة الباكستانية أول دولة في جنوب آسيا تجري اختبارا لإطلاق صاروخ باليستي مزود بتقنية ميرفي، متفوقة على جارتها وخصمها التقليدي الهند في هذه المسألة، التي لم تصل بعد إلى هذا المستوى من التطور في برنامجها للصواريخ البالستية. ويعتبر الصاروخ البالستي متوسط المدى أبابيل المزود بتقنية ميرفي قادرا على إصابة أهداف تصل إلى 220 كيلومترا، وهذا يدفعنا للتساؤل: ما هي تقنية ميرفي التي يستخدمها هذا الصاروخ وتميزه عن بقيته؟ ونعني بها أنه يمكن أن يحمل عدة رؤوس حربية حرارية نووية قادرة على ضرب أهداف متعددة في وقت واحد، ولا يمتلك هذه التقنية سوى عدد قليل من الدول حول العالم مثل روسيا والولايات المتحدة والمملكة المتحدة وفرنسا والصين، فيما يعتقد أن إسرائيل تمتلك أو تطور صواريخ باليستية مزودة بهذه التقنية. وإذا نجحت باكستان في تطوير الصواريخ الباليستية بعيدة المدى أبابيل بشكل كامل، فإنها ستنضم إلى مجموعة صغيرة من الدول في العالم التي تمتلك قدرات هذه التقنية المتقدمة، بالإضافة إلى الإجراءات المفروضة على معهد أبحاث الأتمتة لصناعة وبناء الآلات الباكستاني. اتخذت وزارة الخارجية الأمريكية إجراءات لفرض عقوبات على 3 شركات صينية أخرى ومواطن صيني واحد، بالإضافة إلى شركة باكستانية نقلت معدات التحكم وتقنيات تحت مظلة نظام مراقبة تكنولوجيا الصواريخ MTSR إلى دول ليست أعضاء في هذا النظام. إضافة إلى ما سبق ذكره، بدأ الجيش الباكستاني رسميا تشغيل نظام أسلحة باليستي قصير المدى محلي الصنع يسمى فتح 2 منذ مارس 2024، حيث تم تطوير هذا الصاروخ الباليستي بواسطة الحلول الصناعية والدفاعية العالمية GEDS، وهي شركة مملوكة للدولة الباكستانية. وفي السابق أنتجت الدولة الباكستانية نظام فتح 1 بمدى إطلاق يبلغ 150 كيلومترا. ووفقا للشركة الباكستانية المملوكة للدولة، بدأ تطوير فتح 2 في أوائل عام 2021، وتم إجراء أول اختبار إطلاق له في أواخر ديسمبر 2023، وتم عرض نظام فتح 2 للجمهور في معرض الدفاع ويدز 2024 في كاراتشي بباكستان. ويبلغ طول الصاروخ فتح 2 أزيد من 7.5 أمتار، وله رأس حربي يزن 360 كيلوغرام، ويمكنه رأس حربي أحادي أو مجزأ. وكسلاح دقيق بعيد المدى، تم تجهيز فتح 2 بنظام ملاحة بالقصور الذاتي وخدمة الملاحة العالمية عبر الأقمار الصناعية، ما جعل احتمال إصابته للهدف المقصود أقل من 50 مترا فقط. ويستخدم فتح 2 محركا صاروخيا يعمل بالوقود الصلب ونظام حماية حراري ومسار قابل للبرمجة لتحسين التوجيه والدقة في الطيران بمدى يصل إلى 400 كيلومتر. ينافس فتح 2 بشكل مباشر نظام اسكندر آم الروسي الذي يصل مداه إلى تقريبا 500 كيلومتر. ومثل نظام اسكندر آم، يحمل نظام فتح 2 أيضا زوجا من الصواريخ المثبتة على منصة إطلاق ذاتية الدفع ذات 8 عجلات. وبعد نجاح نظام فتح 2، ورد أن باكستان تعمل على تطوير نسخ جديدة من النظام تحمل اسم فتح 3 وفتح 1V بمدى 450 كيلومتر و700 كيلومتر على التوالي. وتم تصميم فتح 1 وفتح 2 لمهاجمة وتدمير مجموعات العدو وأهدافه في المناطق
بدقة مثل القواعد العسكرية والقواعد المدرعة المتجمعة ومواقع إطلاق الصواريخ والمطارات الكبيرة والموانئ والمرافق المهمة الأخرى. وتم تركيب نظام فتح على هيكل تيتان ذا 8 عجلات في 8 الصيني. كما أجرى الجيش الباكستاني بنجاح تجربة إطلاق صاروخ باليستي حديث مضاد للسفن، ونحن هنا نتكلم عن البحار، وفقا لبيان صدر في 5 نوفمبر 2024 عبر وسائل التواصل الاجتماعي. وأشار البيان إلى أن الصاروخ الباليستي المضاد للسفن يبلغ مدى 350 كيلومترا، وهو قادر على استهداف الأصول البرية وحتى البحرية. وتشير التقارير إلى أن الصاروخ تم تطويره من قبل خبراء أسلحة باكستانيين على الرغم من توفر تفاصيل محدودة حول هذا البرنامج. ويقال أن الصاروخ يتميز بأنظمة ملاحة متقدمة وقدرة عالية على المناورة. وأظهر مقطع فيديو لعملية إطلاق الصاروخ من إحدى الفرقاطات الباكستانية من فئة ذو الفقار F-22B، وضرب هدفه بدقة عالية. وتدير البحرية الباكستانية حاليا 4 فرقاطات من فئة ذو الفقار على غرار تصميم السفينة الحربية الصينية من طراز تايب 053، وكل منها مجهزة ب8 قاذفات صواريخ. يحمل الصاروخ اسم سماش، وهو على الأرجح تسميته الرسمية من قبل الجيش الباكستاني. وشهد اختبار الإطلاق كبار الضباط من البحرية الباكستانية إلى جانب مهندسي الأسلحة والعلماء الباكستانيين، وبالإضافة إلى استهداف الأصول البرية والبحرية، فإن تكنولوجيا الملاحة في الصاروخ تمكنه من تعديل الاتجاه والسرعة أثناء الطيران، مما يجعل من الصعب على أنظمة الدفاع الجوي اعتراضه. وبهذا يعزز صاروخ سماش التوازن الاستراتيجي لباكستان في المحيط الهندي. ويقال أنه يشترك في المواصفات مع صاروخ SM-401 الباليستي المضاد للسفن الذي طورته الصين، والقادر على استهداف السفن الكبيرة والمتوسطة الحجم. بالتالي يمكنه إغراق حاملات الطائرات الهندية، حيث تمتلك الهند حاملتي طائرتين، بينما باكستان لا تمتلك هذا النوع من السفن، وهي تركز بالشراكة مع تركيا على بناء الفرقاطات والمدمرات لسد هذا العجز وتطوير قدرتها الصاروخية. كما يؤكد التعاون الوثيق في التكنولوجيا للصواريخ على العلاقات الدفاعية القوية بين باكستان والدولة الصينية التي تدعم كل المشاريع الباكستانية، حيث تلعب صادرات الأسلحة الصينية إلى باكستان دورا حيويا في السياسة الخارجية لبكين، مما يمكن باكستان من تعزيز قدراتها العسكرية. كما أن التحالف الوثيق بين البلدين يوفر لإسلام آباد القدرة على الوصول إلى أسلحة متقدمة ودقيقة وسريعة، وهو أمر يصعب الحصول عليه بشكل مستقل دون التحالف مع قوة كبرى مثل الصين أو قوة متوسطة مثل تركيا. ولكن هذا يدفعنا للتساؤل، بما أن المسافة بين باكستان وأمريكا تعادل تقريبا 10,000 كيلومتر، وأقصى مدى معلن للصواريخ الباكستانية الباليستية يصل إلى 2700 كيلومتر عبر صاروخ شاهين 3، فكيف يمكن لباكستان تهديد التراب الأمريكي؟ الجواب على هذا السؤال موجود في المقال الصادر عن المعهد الدولي للدراسات الاستراتيجية الذي تم عنونته بالتطورات المتعلقة بالبرنامج الصاروخي الباليستي الباكستاني المنشور في شهر فبراير من سنة 2025، حيث كشفت صور الأقمار الصناعية التقييم الأمريكي بأن باكستان طورت معدات لاختبار محركات صاروخية أكبر مما كانت تملكه بين مايو 2021 وأواخر 2023، وتم بناء منصة اختبار كبرى أفقية بمحركات صاروخية صلبة في مجمع مركز الدفاع الوطني في آتوك بالتعاون مع الصين. وهذا يؤكد أن باكستان تسعى للرفع من مدى صواريخها إلى أكثر من 5400 كيلومتر مبدئيا. ومع وجود أخبار هندية غير مؤكدة،
أنها تمكنت من تطوير الصاروخ آغني 5 البالستي العابر للقارة الهندية عبر استبدال الفولاذ الثقيل المستعمل في الصاروخ بأغلفة محركات مركبة قلل من وزن الصاروخ بنسبة 20%، مما أدى إلى زيادة مداه من 5400 كيلومتر إلى أكثر من 7000 كيلومتر. وهذا يعني نظريا أن باكستان التي تستعمل الفولاذ في صواريخها لو تطبق هذه التقنية التي استعملتها الهند بالتعاون مع الصين، فإنه من الوارد جدا بنهاية هذه السنة أن تعلن باكستان عن صواريخ بمدى يصل إلى 7000 كيلومتر. وإذا نقلت لها الصين تقنيات الصواريخ البالستية ذات 10,000 كيلومتر، فهذا سيجعل باكستان حرفيا لاعبا أساسيا في المعادلة الأمنية في العالم وليس في آسيا، خاصة وأن دولا مثل الصين وروسيا لديها ترسانة صواريخ يصل مداها أكثر من 20,000 كيلومتر. ولكن مسؤولون أمريكيون لم يعلنوا عن هويتهم، اعتبروا بأن التهديد الذي تواجهه الولايات المتحدة لا يزال على بعد عقد من الزمن، وأن مخاوف واشنطن قائمة منذ زمن طويل، وهي تسعى لعدم صعود أي تهديد صريح لمصالحها في العالم. وباكستان بوصفها الدولة النووية المسلمة الوحيدة دائما ما ينظر لأي تقدم فيها بشكل استثنائي. فهل تعتقدون أن لباكستان نية لبلوغ برنامجها البالستي النووي الأراضي الأمريكية، أم أنها تريد موازنة قوة الردع الاستراتيجية مع جارتها الهند فقط وليس لديها طموح للتغول عالميا؟ أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد. كان معكم حمدي القروي، أراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله.